فوزية ليش تأخرتي؟ ما تأخرت ولا شيء. بلا تأخرتي، أنا كثير جوعان. هيك لحدا ماسكك. ما بقدر آكل فوزية قبل ما تيجي أنت، شو هالحكي؟ دخيلك كل ما رح أعتب عليك. شو هدول فوزية؟ عبي. مشان شو؟ بدي ساعد سعاد خانم فيهم مشان ساعدك، كرمال الدين نوفيها ونخلص منها بقى. لك الله يرضى عليك يا فوزية، الله يكتر خيرك يا فوزية. فوزية شو رايك اشتغل انا معك بالعبي؟ بالله؟ إيه؟ بدك اهل الحارة يقولوا جوزها لفوزية خانم عم يشتغل بالعبي؟ ولك يا رجال يا رجال رح تجنني، روح لاقي لك شغلة مثل العالم والقلق. لا شك عم تخالي فوزية، كل ما بحاكيك بشغلة بتخاليني. خانقك؟ إيه كل كل كل. ما بدي اكل خلاص. حردي؟ ايه حرد وردة ان شاء الله.